لو انت اتفرجت على الفيديو بتاعنا اللي فات فانت فاكر ان احنا الفيديو اللي فات عملنا ايه؟ عملنا فاتي اسيد من اي حاجه تانية. طب دلوقتي احنا عملنا فاتي اسيد، انت جاي دلوقتي ليه بتحضر فيديو لايبوجينيسيس؟ لان الليبيد مش فاتي اسيد بس، ده تراي اسايكليك جليسرول، جليسرول ماسك في 3 فاتي اسيد، ده اللي هو التي اي جي، ده اللي احنا المفروض نعمله، دوت فاتي اسيد 3 فاتي اسيد بلس الجليسرول. اوكي يلا نعمل. ده بيتعمل ازاي؟ بيتعمل في مكانين بطريقتين مختلفين. اول مكان بيحصل في الانتروسايت، في الانتستين بتاعتك لما انت بتاكل الفاتس. لما انت بتاكل فاتس اللي بيحصل عشان الانتروسايت تقدر تابزورب الفاتس ديت، لازم تابزوربت على ان هي مونو اسايكليك جليسرول، يعني جليسرول ماسك في واحده بس فاتي اسيد، ماسك في واحده بس فاتي اسيد واثنين فاتي اسيدز لوحدهم. اوكي دلوقتي بقى دول مش هينفع تعمل لهم ترانسبورتيشن كده، خصوصا لو هم لونج تشين فاتي اسيد. وما زي ايه اللي هيحصل؟ اول حاجه عندك 2 فاتي اسيدز موجودين، لازم تعمل لهم اكتيفيشن. اكتيفيشن ازاي؟ ان انت تمسكهم في كوانزيم A، فهيبقى فاتي اسايل كوانزيم A، فهيبقى فاتي اسايل كوانزيم A. ده يحصل ازاي؟ بانزيم اسمه ايه؟ تفتكر اسمه ايه؟ هو بيعمل فاتي اسايل كوانزيم ايه؟ هيعمل ايه؟ تبقى اسمه ايه؟ فاتي اسايل كوانزيم ايه؟ سينثيز انزيم، وده ثايو كاينيز انزيم. اوكي دلوقتي بقى عندك فاتي اسايل كوانزيم ايه؟ ديت كانت ستيب 1. عندك دلوقتي ستيب 2. ستيب 2 ديت ايه هي؟ ستيب 2 شايف الفاتي اسايل كوانزيم ايه؟ هيروح ماسك في مونو اسايكليك جليسرول، يروح عامل ايه؟ داي اسايكليك جليسرول. ده اسايكليك جليسرول يروح ماسك فيه تاني فاتي اسايل كوانزيم ايه؟ يروح يبقى ايه؟ تراي اسايكليك جليسرول. ولو انت فاكر برضو من الدايجستشن والابزوربشن بتاع الليبيدز ان دول هيروحوا باكجد مع مثلا شويه كوليسترول وشويه فاتي اسيدز ثانيه مع شويه بروتينز ثانيه، اهمهم ابو لايبو بروتين بي 48. اوعى تنساه. اوعى. ده بعد كده هيطلع في الدم او هيطلع في الليمف على حاجه اسمها ناسنت كايلومايكرونز. كايلومايكرونز صغيره، وكده هيطلعوا في الليمف وبعد كده بيخشوا في البلد من واحده من السب كليفيان فينز. دي الطريقه اللي بيعملها فيها في الانتروسايتس في الانتستينز بتاعتك. طب انت بقى خلاص جوه بقى خالص في الاديبوس تيشوز بتاعتك دلوقتي، هو انت ده عشان تنقله. طب عشان تخزنه ازاي؟ طريقه ثانيه خالص. الطريقه من هنا ورايح هتختلف على حسب انت بتتكلم على انهي اورجن. هل انت بتتكلم عن الليفر، ولا الطريقه اللي بتقدر تحصل في ايا كان سواء كان الليفر او الاديبوسايتس؟ هل الطريقه اللي بتحصل في الليفر ولا الطريقه اللي بتحصل في الاديبوسايتس والليفر؟ الليفر في طريقه اولانيه. الليفر على عكس الاديبوس تيشو عنده انزيم معين. الانزيم ده اسمه ايه؟ اسمه جليسرول كاينيز. طب الجليسرول كاينيز ده ايه لازمته؟ اسمه كاينيز، فيروح واخد اي تي بي هي، يروح واخد منها فوسفيت، يروح مدي فوسفيت للايه؟ للجليسرول، فيبقى عندك جليسرول 3 فوسفيت. طب والاي تي بي بقيه الاي تي بي هيطلع ازاي؟ هيروح طالع اي دي بي. اوكي بقى عندك اهو جي 3 بي اللي هو جليسرول 3 فوسفيت. ايه اللي يحصل بقى؟ الجليسرول 3 فوسفيت دوت ممكن يمسك مع 2 فاتي اسيدز، مطلع الفوسفيت اللي معاه ويمسك فاتي اسيد ثالثه، خلاص بقى عندك تي جي خلاص. اوكي بس دوت الكومن. ليه؟ في الاديبوس تيشوز ما عندهاش جليسرول كاينيز. امال عندها جليسرول لازم الاول يتحول ل دي اتش اي بي. دي اتش اي بي مشبه عليه، مش هو ده كان فين؟ ده كان في الايه؟ جلايكوليسيس. ده كان اسمه ايه؟ داي هيدروكسي اسيتون فوسفيت. لو انت فاكر من الجلايكوليسيس، لو انت مش فاكر، والداي هيدروكسي اسيتون فوسفيت كان ممكن برضه هو كمان يتحول لجليسرول 3 فوسفيت لو انت اديت له NADH وطلعته ك NAD بلس، يتحول لجليسرول 3 فوسفيت. خلاص بقى عندك كده جليسرول 3 فوسفيت. eventually يتحول لجليسرول 3 فوسفيت مش جليسرول تراي فوسفيت. اوكي دلوقتي وصلنا ان انت عندك جليسرول 3 فوسفيت، وكده كل جليسرول 3 فوسفيت دوت ده لسه جوه السيل ما طلعش بره. جليسرول 3 فوسفيت هيعدي على حاجه شبيهه، هيعمل ايه؟ هيروح ماسك مع 2 فاتي اسايل كو يروح عامل ايه؟ يروح ماسك في 2 فاتي اسايل
كوانزيم A ويروح مديك ايه بقى؟ داي اسايكليك جليسرول. بالظبط. عاش. غلط. ليه؟ لان دي 3 فوسفيت. ده في فوسفيت عند بوينت نمبر 3 في الجليسرول، فده اسمه ايه؟ ده اسمه فوسفاتيديك اسيد. ايه الفوسفاتيديك اسيد دوت؟ ده جليسرول ماسك فيه 2 فاتي اسيدز والتالتة مش فاتي اسيد، لا التالتة ايه؟ التالتة فوسفيت جروب. لازم الفوسفيت جروب تطلع، لما تطلع الفوسفيت جروب ساعتها تبقى اجابتك صح ويتحول للداي اسايكليك جليسرول. لما يتحول للداي اسايكليك جليسرول يقدر زي ما انت عارف يمسك في الثالث فاتي اسايل كوانزيم. مبروك بقى عندك تراي اسايكليك جليسرول، تقدر تطلعه للدم زي ما انت عايز. خلاص تقدر دلوقتي تطلعه في الدم. ايه اللي هيحصل؟ على حسب انت فين، انت في الليفر ولا انت في الاديبوز؟ انت في الليفر، ايه اللي هيحصل؟ لو انت في الليفر هيروح التي اي جي دوت يروح طالع كفي ال دي ال very low density lipoprotein وهيطلع كده في البلد. يطلع في البلد اللي هو هيروح موصله برضه للاديبوز تيشو. يروح الاديبوز ياخد 3 فاتي اسيد من الجليسرول ويروح رمي الجليسرول بقى سايبه بره. والجليسرول يروح عامل ايه بعد كده؟ افتكر معايا، يطلع فوق الليفر تاني بس كده. ماشي بقى عندك دلوقتي الاديبوز تيشو يتخزن فيه كدروبلتس، ويروح الاديبوز تيشو يحصل فيه زي ما حصل من شويه ويتعمل بقى فيه عندك 3 فاتي اسيدز، عنده جليسرول يروح عامل من جليسرول دي اتش اي بي يعمل منه جليسرول ترايفوسفيت. ويحصل ايه بقى من هنا؟ يحصل زي ما انت فاكر من شويه، يجي بقى يروح واخد يجي يروح واخد عنده 3 فاتي اسيدز الاديبوز تيشو، يروح واخدهم واخد معاهم عنده جليسرول، يروح الجليسرول عامله دي اتش اي بي اللي هو داي هيدروكسي اسيتون فوسفيت، وبعد كده يروح عامل من الدي اتش اي بي يستخدم معاه ان اي دي اتش واحده يعمله لجليسرول 3 فوسفيت. بعد جليسرول 3 فوسفيت يمسكه مع 3 فاتي اسيدز. مبروك بقى عنده تي اي جي مخزنه في الاديبوز تيشو. طب ولو تي اي جي دوت اتعمل في الاديبوز تيشو يطلع في الدم خزنه عنده على طول، يبقى كله الاديبوز تيشو. طب ايه اللي يخليه يعمل كده؟ هو من نفس الشخص اللي بيقعد يعني بيحب كرشك. تفتكر اسمه ايه؟ اسمه انسولين. تيجي انت تروح ضارب لك بتاعت وجبه، يروح ايه اللي حصل؟ تروح الانسولين ضارب ولا كانه يعني ايه طياره يطلع فوق السحاب. ايه اللي يحصل بقى؟ يروح جاي الانسولين عامل اندكشن لحاجه اسمها لايبوبروتين لايبيز، الانزيم اللي بيكسر اللايبوبروتين. لايبوبروتين لايبيز الانزيم اللي بيكسر اللايبوبروتين. انهي لايبوبروتين؟ الفي ال دي ال. طب هيكسره ايه؟ مش فاكر من شويه قلنا ان هو هيكسر الفي ال دي ال ل3 فاتي اسيدز تاخدهم من اديبوز وجليسرول يرجع للليفر تاني. اوكي، فيروح مزود كده، يروح مكسر الفي ال دي ال ل3 فاتي اسيدز هتاخدهم من الاديبوز تعمل منهم تي اي جي، تعمل منه تراي اسايكليك جليسرول فاتس وتخزنهم. يعمل ايه كمان؟ يخليهم ياخدوا جلوكوز. لو ما خدوا جلوكوز هيعملوا فيه ايه؟ ياخدوا جلوكوز يعمل منه ايه؟ يعمل منه فاتي اسيدز ويعمل منه كمان الجليسرول اللي هو هيتعمل منه بعد كده الدي اتش اي بي اللي هو الداي هيدروكسي اسيتون فوسفيت. وبعد الداي هيدروكسي اسيتون فوسفيت هيديله ان اي دي اتش ويروح خلاص بقى عندك نفس الجلوكوز اللي انت اكلته برضه خدته فاتس وليبيدز. طب عشان كده تفتكر ليه ممكن كربوهيدرات دايت تنفع لو انت هتاخد دايت لو كربوهيدرات؟ تعال نفكر مع بعض. اول حاجه لو انت معاك جلوكوز كتير او هاي انرجي ستيت جسمك هيبدا يستهلك ايه؟ جسمك هيبدا يعمل من الجلوكوز دوت يعمل منه فاتس. تاني حاجه هيشجع جسمك ان هو يستخدم اي انرجي عنده ويخليها يعملها برضه تانية فاتس. اوكي، تاني حاجه لو انت الفاتس زادت عندك في الجسم، لو انت جسمك ما عندهوش كربوهيدرات كتير هيبدا يستهلك كيتون بوديز اللي هي برضه مصدرها فاتس. مبروك، اهلا بكم بافراج جاء وويلكم تو ذا اند اوف ذيس فيديو. يعني hope ان انتوا يكون عجبكم. If you liked it, thumbs up, please subscribe. We hope ان احنا improve over time. ولو ما عجبكش لا يكلف الله نفسا الا وسعها. please الفيدباك بتاعكم في الكومنتس either way سواء كان عجبكم او لا. We see you in the next one. Bye.